السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو الثاني من فيديوهات فندق زفير مازاغان. ان شاء الله تمشيو معايا تشوفوا بيسين كيف داير من خلال قلت لكم الفيديوهات ديال زفير مازاغون. هذا الفيديو الثاني، اللي ما شافش الفيديو الاول على الشقق، على الغرفة عفوا، يمكن له يدخل القناة ويشوف فيديو ديال الغرفة والاطلاله ديالها. هذا الفيديو ان شاء الله نخصو غير la piscine. المهم كمعلومه هو ان الفوطات ديال ال piscine ما كاينينش، باش ما نصورش الناس. الفوطه ديال ال piscine ما تيعطيوهاش ليك، ماشي بحال لوطيلات الاخرين، حتى كتعطيهم واحد 100 درهم عاد كيمكن لك تاخذها، ونهار فاش كترجعها ليهم فاش كترجع ليهم الفوطه كترجع لك 100 درهم. اذا دابا حنا خلصنا 100 درهم، 200 درهم، وخدينا جوج فوطات هما هادو ديال ال piscine، كتخرج معاك حتى للبحر. بالنسبة les piscines كاينين تقريبا جوج بيسينات moyennes ما كبرش بزاف، و piscine واحد كبير بزاف شاد l'espace يعني ديال الفندق على الطول ديالو تقريبا، يعني كبير بزاف. وال piscine الرابع ديال وليدات الصغار، الصغار كاع اللي عندهم مثلا ديال عامين يعوموا فيه مرتاحين، ما تخافش عليهم. وبالنسبة للبيسينات الثلاثة الاخرين الكبار، كيتراوح يعني العلو ديالهم او الغرق ديالهم بين مترو و30 متر و50، يعني ما غارقينش بزاف. اللي كيبغي الغرق راهم ما غارقينش بزاف. وبالنسبة اللي ما تيعرفش يعوم راه يعوم فيهم وهو مرتاح، ما كاينش مشكل. بالنسبة كيف كتشوفوا راه ما دابا ما عمرش piscine بزاف، لاننا حنا جينا في شهر 7، يعني البداية ديال شهر 7 كان مازال ما عامرش بزاف. ولكن من بعد فاش كتوصل يعني العطلة 100% والصيف يعني كيدخل مزيان، تيكون réservation اكثر، تيكون عامر يعني على اخره، على اخره طبعا. وبالنسبة les activités اللي كيداروا في وسط piscine، صراحة عندهم انشطة متعددة، كل نهار كتشوف واحد النشاط مختلف على النشاط اللي داز. والنهار اللي ما كيكونش فيه اي نشاط كيكون فيه la musique، كيكون فيه رقصات، كيكون فيه يعني الوليدات الصغار والناس حتى الكبار تيشاركوا، تيكون فيه اللعب ديال ال volley في ال piscine، تيكون كذلك مجموعة من الورشات، تتكون ورشات مختلفة. كنت فاش درت ال live البارح راه كان فيه الورشات، صورتهم كاملين، اللي بغى يشوف ال live راه فيه يعني داكشي بال détail، يدخل القناة ويدخل المكان ديال الفيديوهات او اللايفات المباشرة، وغادي تشوفوا يعني الورشات اللي كانوا داروا في la piscine يوم امس. وهنا غادي نشارك معكم بعض اللقطات ديال النشاط اللي دار اليوم، النشاط اللي هو رائع بزاف. غادي تشوفوا بانه يعني فيها مجهود، فيها يعني ابتكار، فيها يعني يدخل الفرحة والسرور على الأطفال ولا حتى الزوار بصفة عامة، حتى الكبار، يعني الحاجة اللي هي زوينة. بالنسبة للأثمنة، بالنسبة للمنخرطين ديال مؤسسة محمد السادس للأعمال الاجتماعية يعني ديال التربية والتكوين، الناس الكبار كيدخلوا 80 درهم والناس الصغار تيدخلوا 50 درهم، يعني الناس الصغار أقل من 5 سنوات كيكون 50 درهم، والأكثر من 5 سنوات 80 درهم. بالنسبة للناس اللي ما منخرطينش في مؤسسة محمد السادس أعمال اجتماعية، أي ما تينتميوش للميدان ديال التعليم، فكيخلصوا 120 درهم بالنسبة للكبار، 130، عفوا، 130 درهم. والصغار ما عقلتش صراحة شحال الصغار، الصغار ما عقلتش، المهم الكبار 130 درهم. بالنسبة les relax كاينين موجودين، متوفرين موجودين صراحة، وبالمجان طبعا. يعني ماشي تخلص piscine بوحدو تخلص relax بوحدو، لا، كتخلص piscine ويكفي، وكتاخد ال relax ديالك ومع ال parasol يعني اللي موجودين صراحه. بالاضافة الى كنتي مقيم في الاوتيل راه ما كيحتاج تخلص piscine، يعني كتستافد من ال piscine، ما يحتاج تخلص. بالاضافة في وسط ال piscine كاين كذلك في الجوانب، عفوا، ديال ال piscine كاين واحد المكان خاص بالاكل، لا بغيتي يعني تغدى فيه كيقادوا لك شنو بغيتي، سواء ساندويتش سواء طواجن، موجودين الطاجين صراحه، بغيتي الشوايه كذلك كيشويو لك الصوصيص، كفيته، شنو ما بغيتي على حسب انت شنو تشهيتي. يعني الحمد لله كلشي متوفر، ما تحتاجش كاع تخرج وتمشي حتى للمدينة الجديدة وعاد تاخذ الاكل ولا شي حاجه. واصلا حتى الاكل الصراحة بجوده جيده، يعني ماشي يعني كاين اللذه، كاين البنه، كاين حاجة اللي هي زوينه. وحاجه اللي زوينة اكثر هي يعني piscine يعني مقابل مع البحر، انت في piscine وكتوصلك النسمه ديال البحر. بطبيعة الحال يمكن لك تخرج تبحر وترجع، يعني المسافة بين البحر وال piscine هي شوف، هذه اخر وحده، نشوفكم واش فايقين ولا لا. C'est bon. شوف، اشرح لكم هاد الموسيقى. Attention les amis، شوف هاد الموسيقى هادي في السماء، ها وليدي عطيني معاها رشه ديال الماء، صافي؟ يلا شوف، هادي الا رشيتو الماء مزيان نعطيك ترخيص، صافي؟ يلا، 3 2 1، c'est parti. اذا هنا كيف كتلاحظوا كان مجموعة ديال الانشطة اللي من بينها هو انهم وزعوا عليهم هاد النفاخات في البيض والاحمر، بالاضافة طلقوا لهم موسيقى. اللحظة اللي كتسناوها ياك؟ سالا سالا، تجي وقربوا عندنا هنايا، تعيشوا من تماك، واخا؟ شوف، ولكن قبل ما نبداو la surprise وهنا كانوا الصراحة الوليدات فرحانين بهذه المفاجأة اللي داروا لهم، حيت من الصباح هما تيقولوا لهم عندنا لكم مفاجأة هاد العشية، والصراحة تفاجئوا فعلا الوليدات وفرحوا ونشطوا لدرجة أن داك الرغوة هما ولاو تيهزوها وتيلعبوا بها. صراحة فاجئوهم مفاجأة اللي هي زوينة ونشطوا، فرحوا الوليدات وفرحنا حتى حنا الناس الكبار. اللي كان جالس كلشي ناض بغى يصور وليداتو، يصور الأجواء هذه الزوينة. صراحة اللي قريب أو لا حتى اللي بعيد وتيسرت ليه الأمور باش يجي ما يفلتش هذه الفرصة لأنه كيستحق. شخصيا واخا نجي ليه كل عام ما نملش منه صراحة، لأنه صراحة لي زوينة سواء الإقامة فيه أو لا حتى المسابح اللي فيه والأنشطة والناس اللي خدامين، كل شيء يا سلام. المهم اللي بغى يشوف يعني الغرفة راني صورتها وحطيتها قبل من هاد la vidéo هادي، يعني يكفي انك تدخلوا للقناة وتشوفوا الغرفة كاملة يعني تشوفوا les détails ديال الفندق من الداخل. بالاضافة حتى اللايفات راني كنت كنصور فيهم les détails ديال الفندق اللي بغى يشوفهم طبعا. ونتمنى انكم تقوموا بالاشتراك باش هكا يوصلكم دائما الجديد، واي مكان مشيت ليه كان زوين ان شاء الله تنبغي نشاركو مع الناس. الا كنتم مشتركين طبعا غادي يوصلكم la vidéo. الى هنا نقول لكم تبارك الله عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله والى مكان جديد ان شاء الله. نخليكم مع هذا المنظر الجميل من الفندق اللي كيطلع على البحر ما شاء الله، والى اللقاء وعطله سعيدة ان شاء الله.